دابا غادي نكملوا لي ميساج اللي قال لكم حمزه غادي يكونوا في الباك جراوند. بعد التقنيه ديال دورا ولا لي ميساج ولا لي روكيت ديال دورا اللي فيهم ديسكفر اوفر ريكويست اكسبت ولا ناك، كاين لي ميساج اللي تيخدمونا في الباك جراوند هما اللي هما لي ميساج دي اس بي ديكلاين و دي اس بي ريليز و دي اس بي انفورم. دي اس بي ديكلاين قلنا هاد دي اس بي ديكلاين اللي تيمشيو على شكل دي روكيت اي ار بي. هاد لي ميساج دي اس بي ديكلاين كيديروهم لي زورديناتور بيناتهم ولا السيرفور مع الكليون في حاله خاصه باش يعرفوا شكون هما لي زادريس اللي كيستخدموا ديك لادريس اي بي ولا شكون هما لي زورديناتور كيستخدموا ديك لادريس اي بي. مثلا دي اتش سي بي دي اتش سي بي سيرفر ولا دي اتش سي بي سيرفر فاش عطى فاش قال فاش رسل الميساج دي اتش سي بي اكسبت ولا اكنوليدج الكليون فاش ديك لادريس اي بي خصو يعرف شكون اللي مستخدم بها، واش ديجا استخدمات ولا لا. اش كيدير؟ كيرسل ان روكيت ولا ان دي اتش سي بي ديكلاين لكاع لي زورديناتور، يعني تيرسل على شكل برودكاست. اش كيقول لهم؟ تيرسل لهم واحد الميساج كيتسمى تيقول لهم هو هاز، تيقول لهم شكون اللي عنده هاد لادريس اي بي هو هاز مثلا 192 162 1 10، تيقول لهم شكون اللي عنده هاد 1 10. هذاك الميساج كيمشي على شكل برودكاست. الا جاوبوا شي واحد قال تيجاوبوا شي واحد باش كيجاوبوا. الا مثلا كاين شي واحد كانت عنده ديك لادريس اي بي كيعاود يرسل لي ان روكيت ار بي تيرسلها لي تيرسلها حتى هو على شكل برودكاست، تيقول لي راه انا اللي استخدمتها وها لادريس ماك ديالي. دونك دار سي بي ديكلان كيديرها ان اورديناتور باش يعرف لي زادريس اي بي اللي عنده. سمحوا لينا دابا غادي ندويو على دي سي بي ريليز. دي سي بي ريليز هو دي سي بي هو واحد لا روكيت كنديروها في لا ليبراسيون ديال لي زادريس اي بي. مثلا عندنا واحد السيد في واحد الشركه كان خدام واحد لادريس اي بي مثلا 192 10 مثلا وخدام به واحد العامل، ومثلا اللي عنده مثلا في الادمنستراتور ديال اللي عنده من تحت 20 ما يقدرش يدخل للانترنت، واللي عندهم فوق 20 يقدر يدخل للانترنت. وداك السيد بغى يدخل للانترنت هو عنده لادريس اي بي 1 10. دونك اش خصو يدير؟ خصو يليبيري لادريس اي بي ما يبقاش خدام بها ويخدم فوق شي وحده فوق 20. دونك اش خصو يدير؟ خصو يدير لا ليبراسيون ديال الادريس اي بي. دونك هاد الميساج كيدار دار سي بي ريلي. شكون كيديروا؟ تيديروا لو كليون السيرفر كيقول لي راه انا بغيت ندير لا ليبراسيون بغيت ندير لا ليبراسيون ديال هاد لادريس اي بي. من بعد غادي نشرحوا هاد لا ميثود. المهم عندنا دي سي بي انفورم. دي سي بي انفورم كيديرها لورديناتور مع تيديرها للدي سي بي دي سي بي كليون مع دي سي بي سيرفر. كيقول ليه كيدير تيقول السيرفر عطيني لي زانفورماسيون اللي كاين في هذا الريزو اللي داخل لي انايا على زعما شنو هي لادريس ديال السيرفر، شنو هي لي زادريس اللي خدامين دابا، شنو هما لي زادريس اللي ما خدامينش دابا. دابا غندوي على لي كوموند دي سي بي. قال لك لي كوموند دي سي بي بور رينوفلي لو باي دان ادريس اي بي سيزير لا كوموند سويفون. دابا هنا غادي ندوي على كيفاش دير واحد الرينوفلمون ديال واحد لادريس اي بي. قبل انت ما دير رينوفلمون ديال ادريس اي بي خصك بعدا دير تليبيريها. باش تليبيريها ما كتبناش واحد الكوموند حيت باقي غنشرحوا الرينوفلمون دو باي. كاين واحد الكوموند سميتو اي بي كونفيغ اونتي سلاش ريليز. لا كوموند ريليز ها هي لتحت لا كوموند اي بي كونفيغ ريليز. عاد باش غندير رينيو ديالها. دابا انا خصني ندير لا ليبراسيون ديال هاد لادريس اي بي كنكتب اي بي كونفيغ سلاش ريليز. دابا انا فاش ما حدي درت لا ليبراسيون الميساج اللي وصل هو دي اتش سي بي ريليز. ها هي وصلاتو السيرفر. من بعد انا ما خدامش ادريس اي بي وليت خدام بلا بيبر في ديك اللحظه. دونك حيت ما عنديش ادريس اي بي اش خصني ندير؟ خصني نعاود ناخذ ادريس اي بي كما قلت لكم. السيد خصو العامل خصهم فوق 20. اش كيدير؟ تيرونوفلي على الله مع الله باش يوقع ديك لادريس اي بي اللي فوق 20. اش عاود كيعاود يدير اي بي كونفيغ سلاش رينيو وكيعاود يطلق ديك لادريس اي باش تجدد ليه وكيعطي دي سي بي اوتوماتيكمون ان ادريس اي بي. دابا غنشوفوا شنو هي الرينوفلمون ديال لو بايل. اول حاجه غنشوفوا نطرقوا لها لي زيتاب هاد لي زيتاب لي خمسه لي زيتاب. غنشوفوا حاجه بحاجه. اول حاجه le client DHCP utilise une adresse IP jusqu'à 50% de la durée de bail. Après il renvoie un message requête au serveur DHCP à monodiffusion. يعني الكليون DHCP يعني هذا الكليون اللي بغى واحد لادريس اي بي خداها. دابا غنشوفوا اشنا هي اش كيطرا فاش كياخذ لادريس فاش كياخذ هذا العامل لادريس اي بي. يعني هاد لادريس اي بي خداها. فاش كتاخذ واحد لادريس اي بي كيتعطيك معاها كيتسمى لوبايل. لوبايل ماشي هو لا دوري دو بايل. هاد لوبايل فيه لي كونفيغوراسيون ديال
لادريس اي بي، فيه لا ديري دو باي، فيه لادريس اي بي، فيه لو ماسك سو ريزو، وفيه الجيت واي ولا كيتسمى الباسريل. هاد ليطاب الاولى قال لك بلا لادريس، هاد لادريس اي بي اللي كيستعمل الكليون كيتعطى مع واحد لا ديري دو باي. مثلا هاد لا ديري دو باي خداها هو 4 سوايع، فاش كتوصل ل 50% يعني 2 سوايع لو كليون دي اس تي بي كيصيفط واحد الروكيت كتسمى ريكويست. اش كيطلب من السيرفر دي اس تي بي، تيقول ليه بلا راه هاد لادريس اي بي يعني راه باقي خدام بها، بغيت واحد لا ديري دو باي يزيد يتجدد. كيجاوبوا السيرفر واش يا باك يا باناك. الا جاوبوا باك كيزيد لي لا ديري دو باي جديده، يعني 4 سوايع كتولي على جوج هي 6 سوايع. جاوبوا باناك كيبقى خدام بلا ديري دو باي القديمه، يعني كتبقى ليه 2 سوايع، راه استهلك هي 2 سوايع. هاد جوج سوايع من هاد جوج سوايع فاش كيوصل 87.5% من هاد الوقت ديال 4 سوايع كيصيفط واحد الروكيت كتسمى دي اس تي بي ديسكوفر، يعني اكتشاف. كيشوف واش كاين شي سيرفر دي اس تي بي باش يقدر ياخذ واحد الباي جديد منه، وهذه كتصيفط اون كتصيفط اون برودكاست، يعني ملتي ديفيزيون كيصيفطها في الريزو كامل باش يشوف واش كاين شي سيرفر دي اس تي بي. غنشوفوا دابا نطرقوا البارتي الثانيه مع انوار. كيف ما قال لكم حمزه في لو سيرفور، في لو سيرفور دي اس بي فاش كيوصلوا الميساج في ان كليون دي اس فاش توصلوا اك اش كيدير؟ كتوصلوا اك دونك كتولي عنده اون ديوغي جديده على ديك جوج سوايع مع ديك 4 سوايع اللي تزادتو هي 6 سوايع. مثلا ما كانش سيرفور ديسپونيبل وجاوبوا بناك، اش غيدير؟ غيبقى خدام ديك لادريس اي بي حتى توصل ل 87.5%. فاش توصل 87.5% كيعاود دير دوك لي زيتاب ديال دورا اللي دوينا عليهم، لي روكيت دورا ديال ديسكوفر اوفر ريكويست اك، كيبقى كيديرهم على شكل برودكاست. كيتسال على شي سيرفر اخر، عفوا كيتسال على شي سيرفر اخر باش يتكونيكتا معاه ويعطيه ان ادريس اي بي اللي يعاود يخدم بها. فاش وصل 87.5% كما قلنا لكم كيدير هاد لي زيتاب ديال دورا، كيبقى يدير ديسكوفر اوفر ريكويست باش يتسارى. الا جاوبوش الا ما جاوبوش شي واحد كيبقى خدام حتى كتسالي لا ديغي دو باي اللي هي 4 سوايع كما قلنا، وكيولي خدام بلا بيبا. لا بيبا اللي هي واحد لادريس اللي كتخدم بها، هي واحد لادريس كما قلنا واحد لادريس كتخدم بها. لا بلاج ديالها لا بلاج كتبدا من 169 254 0016 اللي هي لا بلاج ديالها 169 254 01 169 254 255 255. هاد لادريس هادي كتعطى لاي اورديناتور، ما كتعطاش ان ادريس اي بي في شاك ريزو. هاد لا بيبا غادي ندويو عليها من بعد واش هي لاكرونيم ديالها. دابا لو باي ا كونتيني لي زيليمون سويفون. دابا مثلا فاش كيوصل للدي اس بي، فاش الدي اس بي فاش السيرفر دي اس بي فاش كيرسل لو كليون اكسبت وكي اكسبتي باش يعطيو ان ادريس اي بي، كيرسل ليه في هذيك اك تيرسل معاه لي بارامتر. وديك لي بارامتر شنو هما؟ دوك لي بارامتر اللي في الميساج اك هما لي زادريس اي بي كي فورني او كليون، لادريس اي بي دو سيرفر دي اس بي هو الجيت واي ديالو، لو ماسك سو ريزو، وكاين لا ديغي دو باي. اكزومبل مثلا ترسل لي لا ديغي دو باي. كاين فرق بين لا ديغي دو باي لو باي كما قال لكم حمزه قبيله. لو باي هو هادشي كامل اللي كندوي على هاد لي بارامتر ديال دي اس بي، ومن تترسل معاه كذلك لادريس اي بي دو سيرفر دي ان اس. الا كنا ربطنا دي اس بي مع لاكتيف ديريكتوري مع الدي ان اس، وتترسل معاه لادريس اي بي دو سيرفر ام بي اس وينز. دابا غادي ندويو على واحد النوسيون كتسمى لا ريزيرفاسيون. لا ريزيرفاسيون مثلا عندنا واحد العملاء بزاف في الشركه، عندي مثلا 2000 خدام، وهذوك الناس اللي خدامين كل واحد عنده ادريس اي بي. مثلا جا المدير ولا جا واحد مسؤول على واحد القسم تمايا وبغى يتكونيكتا، يلقى لي زادريس اي بي مثلا تقاداو. واش هذاك السيد اللي هو مسؤول غادي يبقى يتسنى ان ادريس اي بي باش يتكونيكتا ولا باش يدخل للسيرفر، ولا الادمينستراتور براسو بغى يدخل للسيرفر ادمينستري ما لقاش ادريس اي بي؟ دونك شنو خصني ندير؟ خصني نشد هذا راه مشكل. الادمينستراتور اللي خصو ادمينستري ما عندوش ادريس اي بي، هذا غون بروبليم. دونك شنو المشكل؟ الحل هو خصني الادمينستراتور نريزيرفي ليه واحد الادريس اي بي. وكيفاش كتريزيرفا اون ادريس اي بي؟ كتريزيرفا بالادريس ماك. مثلا كنقول هذا الاورديناتور اللي هو ديال الادمينستراتور خصني ندخل نشوف شنو هي الادريس ماك ديالو، ونمشي لعند داش سي بي سيرفر واللي كنكونفيغوريه ونشدو وندير فيه ريزيرفاسيون
فواحد لي طوندي ندخل نريزيرفي ليه اون ادريس اي بي، نقول له هاد لادريس ماك عطيه هاد لادريس اي بي ديما، يعني هاد ديك لادريس اي بي ما غيبقاش يدير شي واحد من غير داك البوست ديال هاد المصرف. هذه هي لا ريزيرفاسيون. ريزيرفاسيون بحال نوسيون شي واحد كان صاحبك غادي للقهوه قلت لي شد ليا معاك كراسه، دونك تيبقى شاد ليك الكراسه تيريزيرفي على ما تكون انت جاي، دونك كتبقى شاد تيبقى مريزيرفي لك البلاصه باش الا جيتي ما تلقاهاش عامر. Pour réserver une adresse IP au client d'ACP, il utilise son adresse MAC. Donc, كنستخدموا les adresses MAC باش نديروا la réservation. Les trois types d'allocation d'une adresse IP. خصنا l'allocation هنا الانواع ديال l'allocation d'une adresse IP.